وين غليص انت؟ هذا شنو هذا؟ سور الرقة هذا. طبعا هذا مثل ما شايفين ورانا سور الرقة. هذا سور الرقة. طبعا هذا سور قديما، هذا كان يحمي مدينة الرقة أيام العصور الوسطى. هذا طرابلس. هذا هارون الرشيد. كسر. سور هارون الرشيد هذا. هذا ايه من ايام هارون الرشيد. أيوة. هذا عمروه حماية، أول حماية للرقة. تمام، خلينا نروح على غير مكان زاد ونصور لكم. هذا الأخ طلال معانا. هو قاعد يوجهنا. طبعا طلال، الأخ طلال هو قاعد يوجهنا، يودينا على الأماكن الأثرية والحلوة بالرقة.